كنا عم تيجي وتنزل، كل كفر كنا عم تيجي وتنزل. بعد اعتقال أبوي بيجوا من الأطراف. أبوي بعد ما نقل وبعده بالسفانة محشور هون بالسيارتين اللي جابوهن بعد ما أجوا هاجموا البيت. مواجهات كثير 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 كثير، المواجهات عنيفة. هاي بكفر كنا مش بالعزير، احنا بقرية كفر كنا. عم بضربوا قنابل من الاتجاه الثاني.